إذا كنت عم تشتغلي بمكان بتكتر فيه المنافسة، وإذا كانت المنافسة من النوع السلبي، كتير مهم تعرفي مصدر هيدي المنافسة، خاصة إذا كانت عم تخلق جو من التوتر والانزعاج. المنافسة السلبية كتير أوقات بتخلق عدائية وعدوانية بين الأشخاص والموظفين. وإذا كان مصدر هيدي المنافسة هو شخص بحب المنافسة وبيسعى لنجاحه على حساب فشل الآخر، مهم إنه تحط حدود بينك وبين هيدا الشخص. فيك تتواجهي معه وتعبري له إنه ما عندك نوايا سيئة، أو فيك تحطي مسافة بينك وبينه ويكون التعامل فقط لأسباب الضرورة. مهم تعرفي إنه هيدا الشخص بحب يثبت حاله دايماً وعنده صورة ضعيفة عن ذاته، مشان هيك قوي ثقتك بذاتك حتى ما تدخلي بلعبة المنافسة والتوتر يلي عم يخلقها هيدا الشخص.